جا الراجل من العاشوة جاب لي الحليب، كي قال لي هاي، قال لي هذوما الحليبات خليهم يروبوا باش غدوة تمخذاها، كي تمخذهم يولوا البن وكا الزبدة دنين عليها من ملة. قلت له يعطيك علة ديما تهدر غير على كرشك، يعطيك يخلي عرشك. قال لي يخلي عرشك من الكلمة للكلمة، بلتني وبيتني في البراك. جو الذراري سايبوا لي الرباط، حاشيك ربطني مع الكلبة، ها يعطيه الكلب. ومن بعد جيب العلي رضي فيشري قرعة ريحة ما ندري منين نجيبها، باك لا سارقها. قال لي هاكي قرعة الريحة ورحي لي البراكة نسحقك. قلت له عواش؟ قال لي سامحيني عواش دنت فيك وهاك وهاك، يقود ويلحلح. هاني فهمت انا عواش. هم بعد قال لي طيبتي لي الملة ولا لا؟ قلت له يعطيك علا ما طيبتش. من بعد قال لي هيا جيبي لنا باش كاين واش جيب رب طيبة حشوة. الحشوة فيها اللفت والكرومبة والخضرة كل فيها، بطاطا تاع الجردينة، بصلة وخبزة قصيرة عساعدي كيما كاكا متبلطة وخبزة قصيرة، والنفي خشمي ودموع وكل شي نخبز في الكسرة، يعطيه كسرة إن شاء الله. أها حتى أنا قلت لها هيا نهبطوا نسوقوا، قال لي وانتي تسوق نشري لك عجار وتروحي للسوق. قلت له هلي هاي نساوي كل تهبط للسوق. قال لي عواش قاطعة تو نشري لك شلقة مليحة وخايطة هدها اليمين تخيط حالك. قلت له معليش. قال لي البن واجد. قلت له يعطيك حيرة ديما تهدر وبعد تولي عكارشك. قال لي ها جبت له لكشة كسرة وطاس نتاع البن. قال لي حطي فيه طراف نتاع زبدة، ديما كي نقول لك البن لازم مع الزبدة. قلت له يعطيك زبدة على راسك منه يجي ما عادش نعطيك حتى شيء.